السلام عليكم خوتي خواتاتي، toujours في محل اثاث ثقه. كما عودتكم اثاث ثقه دائما كاين جديد. اليوم جبت لكم قنبلة الموسم، chambre من اروع ما يكون. ال chambre هذه سميناها كليوباترا، حاجة من نوع الرفيع اللي البوك تاعها خرج شباب بزاف، la garde-robe، la coiffeuse، table de nuit من اروع ما يكون. خوتي دوك نضربوا عليها لمحه وعطونا رايكم ان شاء الله. خاوتي خواتاتي، بعد ما ضربتوا عليها النظرة هذه ال chambre، دوك ان شاء الله نشرحها لكم. نبداوكم من la garde-robe مع la coiffeuse، table وال banquette تاعها. نبداوكم ب la garde-robe. La garde-robe تاعها اللي فيها 2 متر 40، العلو تاعها فيه 2 متر 20، فيها 3 portes coulissantes. درنا لها هنا double bas، علاه double bas؟ درنا لها deux tiroirs. درنا لها motif كانت شباب بزاف. هذا ال motif درناه في la garde-robe ودرناه في la chambre، حاجة من نوع رفيع. نبدا لكم بالباب الاولى، بسم الله على اليمين. الباب الاولى فيها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères يعتبروا 5 طبقات. وخوتي الخدمة كيفاش تكون في هذه ال chambre؟ خدمة واحدة. واش تشوف هنا في ال côté، تشوفوا في ال séparation، تشوفوا في الطاجيره، البيبان وخدمه واحدة. خوتي la garde-robe تاعها خرجت شابه بزاف، bien propre bien finie، حاجة من نوع الرفيع. نروحوا la garde-robe تاعها. La garde-robe تاعها درنا لها طاجيره، هنا تجي ال tringle تاعك وتثبت خيرك. يلا نعاودو نولو الباب الثالثة، نروحو للباب ال troisième. الباب ال troisième كذا ومثليه، فيها 4 les étagères. كي نقولو 4 les étagères toujours كاين 5 طبقات. هنا زدنا لها tiroir، هنا في ال double bas، هنا فيها double bas على جال ال tiroir. ها ليكم خاوتي، و bien propre bien fini. هنا درنا لها ال LED بال design هذايا، وهذا ال motif اللي كنتو تشوفوا فيه في la garde-robe دوك نوريوكم في البونك ان شاء الله. الزاج تاعها ب l'incision، حاجة fort. خاوتي ودوك واش نقول لكم، نوريكم البونك تاعها اللي خرج شباب بزاف. هاوليكم خاوتي بالشوره الله يبارك. وكيما قلت لكم على ال motif تشوفوه في la garde-robe، تشوفوه هنا في les lits، هنا بال capitonnage. خاوتي واش نقول لكم، خرج البوك من اروع ما يكون. هاليكم خاوتي، وال design اللي تشوفوه في la garde-robe تشوفوه هنا في les lits في ال grand dossier، وتشوفوه هنا في ال petit dossier. Motif واحد خرج شباب بزاف خاوتي. خاوتي خواتاتي، بعد ما وريت لكم les lits تاعها، دوك راح نوريكم les tables de nuit تاعها اللي خرجوا ثاني شابين بزاف. Les tables de nuit تاعها درنا لها LED بال motif على حساب la garde-robe، واش شفتوه في ال garde-robe و table de nuit. درنا لها tiroir بناية تركيه، هنايا خدمناها بال capitonnage، وهنا بالزجاج noir، وفيها قاعة زجاجيه. خاوتي خرجت شابه بزاف هذه ال chambre. نروحو la coiffeuse تاعها. La coiffeuse تاعها اللي خرجت تحفة، خرجت بزاف شابه خواتاتي. خاوتي خواتاتي دوك نزيد نقول لكم، درنا لهنا quatre tiroirs راهي تركيه، حاجة bien propre bien finie. وكاين بزاف اللي يقولنا على الراية، حنا الراية تاعنا هاي ليكم خاوتي. عند اثاث ثقه تلقاو غير صحيح، اي مشكل حنا واجدينو. هنا درناها ذلك بال motif بال LED. هنا درنا la tiroir secret pour الماكياج، صوالح يخباو لداخل. هاوليكم خوتي design على حساب la garde-robe وعلى حساب le lit، design واحد، الزجاج بلا scission. خوتي خواتاتي واش نقول لكم، هذه كليوباترا درنا لها السعر تاعها، حتى نتوما ما تامنوش، قادر تقول 20 مليون، قادر تقول 21 مليون، حنا عند اساس ثقة درنا لها 15 و800 بالنقل والتركيب على 48 ولاية، وحنايا رانا في خدمتكم في الحدود تاع المالي، انا نلحق لكم ان شاء الله. خوتي واش نقول لكم، تعرفوا هذه الحاجة، دائما المشاهدين تاعنا يعرفوا هذا ال parc، هذا ال parc toujours يبقى ب2 ملايين، فيه matelas D30 من المنتوجات تاعنا، اساس ثقة D30 حاجة في royal. حنا la garantie في ال matelas نعطوها لكم، وال D30 هاي ليكم، نزيدو لكم sommier coffré كاع bois، نزيدو لكم زوج مخايد، ونزيدو لكم مسند و porte-manteau l'importation، ونزيدو لكم بوف تاع الريش. عندي هذا الثقة تبدو غير مليح. هذا الشيء هذا complet au lieu اللي تشري ب 5 ملايين، انا عند هذا الثقة ب 3 ملايين برك. خاوتي واش نقول لكم، دائما دعمونا ب les j'aime، زورونا في الصفحة. واش نقول لكم خاوتي، انا اللي في خدمتكم. انا ان شاء الله نزيد نخرج عندكم لل terrain ونسلم على الناس اللي يرسلونا ويقولوا لنا تبارك الله، احنا toujours نقول لكم احنا رانا في خدمتكم. وان شاء الله انتم واش نقول لكم، زيدوا كملوا لي غير les j'aime، زيدوا طلعوا لنا في المعنويات، وحنا في خدمتكم. اثاث ثقة تخدم 24 ساعة على 24 ساعة. خوتي واش نزيد نقول لكم، هذه كليوباترا درناها 15 مليون و800 برك بالتوصيل والتركيب على 48 ولاية. واش نقول لكم خوتي، كيفونا في les j'aime في الصفحة، شوفونا والسلام.